ما عالج مصاباي. لا والله ما عالج مصاباي، لا طبيب الهندي عالج مصابك ولا طبيب السندي عالج مصابك. إذا كانت غدرتك من ابن عمك أو من أخوك، ابن عمك إذا غدرك، ابن عمك راضع من حليب كلبه ما ظل بيها مستحة، واخوك إذا خذلك أخوك مو من ظهر أبوك. واحد طعنه ابن عمه وطاب، وقالوا له قوم امشي خلاص طبت، قال يا ولد جرح تجمل، ولكن الجرح لسه ينزف من جوا. طعنة القرابة قاتله، وخذلان الأخ صعب، وما يروح من قدامك الا زلمة الزين. وناديت لي حفر قبور ما رد، على خوية كسيلة راح مارد، صفت عيني بشحيح الماي مارد، عطيش النوق من دمع ارتوى. والطبيب العنيد ولا يمه ما عالج مصاباي، يا ابو معمر ولا جاوبني من علة مصاباي. الله يعين. والطبيب العنيد شمل.